السلام عليكم. غندير التصحيح ديال هاد l'exercice. عندي اول حاجة قالك حدد لي فين هو ال point racine. انا باش نحدد فين هو ال point racine غنشوف ال switch اللي عنده اقل priorité. في حاله التساوي ديال priorité تندوزو l'adresse MAC. في الحالة ال switch الاول ال adresse MAC ديالو هي 1، ال switch الثاني ال adresse MAC ديالو هي 2، ال switch الثالث ال adresse MAC ديالو هي 3، وال switch الرابع ال adresse MAC ديالو هي 4. في هاد الحالة ال switch الاول هو اللي عنده اقل adresse MAC، اذا نقول غادي يكون pont racine، ها هي pont racine. هنا تتكون عندي واحد القاعدة ان جميع les interfaces ديال pont racine تيكونوا في الحالة ديال designated forward، ها هي désigné désigné désigné. غادي نحددو دابا فين هما les ponts racines بالنسبة لل switch الثاني والثالث والرابع. بالنسبة لل switch الثاني الا بغى يوصل عند pont racine شحال غادي يدفع؟ غادي يدفع هنا 4، لحقاش عندي هنا giga Ethernet. الا مشى من هاد الطريق غادي يدفع 19 زائد 4، ها هي 19 لحقاش عندي هنا ال Fast Ethernet زائد 4 من الطريق، لحقاش عندي هنا giga Ethernet، ها هي 19 زائد 4. بقى تمشي من الطريق التحتاني غادي يدفع هنا 4 وهنا 4 وهنا 4، يعني غادي يدفع 12 عاد يوصل عند pont racine. بالنسبة لهنا احسن طريق اللي غاديني عند pont racine هي دي، لحقاش هنا غاديني ب4، اذا هادي غتكون port racine. ندوز دابا ال switch الثالث، الا مشى من هنا غادي يدفع 19، ها هي 19 لحقاش عندي هنا Fast Ethernet. الا مشى من الطريق غادي يدفع 4 زائد 4، لحقاش giga Ethernet giga Ethernet، يعني غادي يدفع 8. الا بقى تمشي من الطريق التحتانيه عاوتاني غادي يدفع 8، ها هي 4 زائد 4، يعني غادي يدفع هنا 8. في هذه الحالة كان عندي التساوي، الا مشى من الطريق التحتانيه غادي يدفع 8، الا مشى من الطريق الفوقاني عاوتاني غادي يدفع 8، يعني كاين هنا تساوي. شنو تنديرو في هذه الحالة؟ تنشوفو ال priorité ديال السويتشات اللي مقابلين معايا، يعني ال switch الثاني وال switch الرابع. بالنسبة لل priorité ديال ال switch الثاني هي 32768، هي 32768. وبالنسبة لل priorité ديال ال switch الرابع هي 32768. في هذه الحالة عاوتاني وقع لي التساوي، تندوزو l'adresse MAC، ال switch اللي عنده اقل adresse MAC واللي غادي يكون port racine. بالنسبة لل switch الثاني adresse MAC ديالو هي 2، بالنسبة لل switch الرابع ال adresse MAC ديالو هي 4. بالنسبة لجوج صغار من 4، اذا هادي غتكون هي port racine. نشوف دابا ال switch الرابع اللي مشى منها غادي يدفع 4، لحقاش عندي هنا giga Ethernet. الا مشيت من هنا غندفع 19 زائد 4، لحقاش عندي Fast Ethernet giga Ethernet، هي 19 زائد 4. اما الا مشيت من هنا غندفع 4 زائد 4 زائد 4. بالنسبة لهادي اقل تكلفة اللي غاديني عند pont racine، وهادي غتكون route port في الحالة ديال ال forward، هاي route port ولا port racine. غادي نشوف دابا les ports désignés. قالك في كل segment خاصك تصيب port désigné، ها هي ال segment الاولى ما فيهاش port désigné، ال segment الثانية وال segment الثالثة. هادي ثلاثة ديال les segments ما فيهمش هذيك port désigné. نبداو حنا بهاد ال segment بين ال switch الثاني وال switch الثالث، يعني هاد ال segment. وهنا تكون عندي واحد القاعدة، فين يكون عندي port racine يبقى قبل ما تكون port désigné. بالنسبة لهادي قاعدة قلنا فين ما يكون عندي port racine يبقى قبل ما automatiquement غتكون port désigné، ولكن العكس لا، ماشي بالضرورة تكون عندي port désigné اللي بقى قبل ما غتكون port racine. هادي لا، الا كانت عندي port désigné تقدر تكون هادي bloquée ولا port racine، بينما الا كانت عندي port racine اللي بقى قبل ما automatiquement غتكون port désigné. غادي نشوف دابا هاد ال segment الثاني بين ال switch الثالث وال switch الرابع. بالنسبة لل switch الثالث شحال كندفع باش يوصل عند pont racine؟ كندفع 8، ها هي الربعه الاولى والربعه الثانية، يعني هنا دفع 8. بالنسبة لل switch الرابع شحال كندفع؟ كندفع 4، لحقاش عندي هنا giga Ethernet. مادام هنا دفع 4 وهنا دفع 8، اذا هادي غتكون designated في الحالة ديال ال forward، هاد ال interface هادي غتكون port désigné. بالنسبة لاخر segment ديالي بين ال switch الثاني وال switch الرابع، بالنسبة لل switch الثاني شحال كندفع باش يوصل عند pont racine؟ كندفع 4، ها هي 4. وبالنسبة لل switch الرابع شحال كندفع باش يوصل عند pont racine؟ كذلك كدفع 4، ها هي 4 4. في الحالة كانت تساوي تيدوزو priorité. بالنسبة لل priorité ديال ال switch الثاني هي 32768، وكذلك نفس ال priorité ديال ال switch الرابع هي 32768. في الحالة متساويين حتى في ال priorité تيدوزو l'adresse MAC. ال switch اللي عنده اقل adresse MAC هو اللي غادي يكون port désigné. بالنسبة لل switch الثاني adresse MAC ديالو هي 2، ال switch الرابع adresse MAC ديالو هي 4، يعني هادي غتكون port désigné. لحقاش هذا هو ال switch اللي عنده ال adresse MAC صغيرة، ها هي 2، بينما هذا عنده 4، وجوج صغار من 4، اذا هادي غتكون port désigné. وبالنسبة لداكشي اللي بقى غادي يكون port bloqué. بالنسبة لهادي غتكون bloqué، وكذلك هادي غتكون bloqué. وبالنسبة لاخر حدة هي غتكون bloqué، هي هادي. هما 3 ديال les blocs. من جبنا 3 من هذيك القاعدة شحال عندي هنا من كابل؟ عندي 6، هاي 6 ديال les câbles ناقص العدد ديال les switch، هاي 4 زائد 1، هاي 6 ناقص 4 غتعطيني 2 زائد 1 غتعطيني 3. هما 3 ديال les blocs، الاول الثاني الثالث. لاحظتوا فين ما تيكون عندي route port يبقى مع automatiquement خاص يكون désigné، هاي route port désigné. هاي route port عاوتاني désigné، هاي route port désigné. ولكن تقدر تصيب مثلا désigné ولكن ما غاديش تصيب مقابل معاه route port، هاي désigné وغادي bloqué. غادي نخرجوا هاد l'exercice. عندي اول حاجة واحد 3 ديال les switch هما هادو، عندي هنا ال priorité ديالهم كاملين بحال بحال، هي 32762 زائد 1 تعطيني 32769. بالنسبة l'adresse MAC ديال ال switch الاول هو هذا، l'adresse MAC ديال ال switch الثاني هي هادي، و l'adresse MAC ديال ال switch الثالث هي هادي. بالنسبة للسؤال الاول قال لك حدد لي فين هو ال pont racine، هاي pont racine. بالنسبة للسؤال الثاني قال لك حدد لي les ports racines. بالنسبة للسؤال الثالث قال لك حدد لي les ports désignés و les ports alternatifs، يعني ports désignés les ports bloqués. بالنسبة للسؤال الرابع قال لك شنو هي ال commande اللي تدير باش تافيشي هاد les informations، يعني priorité و l'adresse MAC باش يكون هو ال pont racine وما الى ذلك. يعني خاصنا نكون عارفين واحد commande. نبداو حنا بالسؤال الاول غنحددو فين هو ال pont racine، وقلنا باش نحددو ال pont racine غنشوفو ال switch اللي عنده اقل priorité. في هاد الحالة عندهم نفس priorité 32762، ندوزو l'adresse MAC، ال switch اللي عنده اقل adresse MAC هو اللي غادي يكون pont racine. نشوفو l'adresse MAC ديال ال switch الاول. بالنسبة l'adresse MAC ديال ال switch الاول هي هادي، هاي 0003. بالنسبة l'adresse MAC ديال ال switch الثاني هي 0030. بالنسبة l'adresse MAC ديال ال switch الثالث هي 000C. بالنسبة لهنا اصغر adresse MAC هي هادي، هاي 0003، هادي هي اصغر adresse MAC هي الاولى. بالنسبة لثاني اصغر adresse MAC هي هادي، هاي 000C، هادي هي الثانية. بالنسبة للثالثه هي هادي، هاي 0030، هي الثالثة. الحقاش عندي هنا 3. وبالنسبة لل switch الاول عنده 0 وهنا 0، هاي ال zéro صغر من 3، اذا هذا هو اكبر واحد. هنا المقارنة تبقى بين ال switch الاول والثالث. بالنسبة لل switch الاول عنده 3، هاي 0003، وال switch الثالث عنده 000C، و3 صغر من C، اذا هذا هو اللي غادي يكون pont racine. حنا دابا حددنا فين هو ال pont racine، هو هذا هو ال pont racine. كاع les interfaces تيكونوا désignées، هادي désignée وكذلك هادي وكذلك هادي. ندوز دابا السؤال الثاني غنحددو les ports racines. بالنسبة لل switch الثاني اللي مشى من هنا غادي يمشي 19، لحقاش عندي هنا Fast Ethernet. مشى من هنا غادي يمشي 19 زائد 19، هاي 19 الاولى 19 الثاني. دابا بقى تمشي من الطريق الفوقانيه، يعني غادي يمشي هنا ب 19، غادي يدوز عاوتاني حتى هنا ب 19. يعني هاد ال interface هادي هي غتكون port racine، لحقاش هي اقل تكلفة اللي غاديني عند pont racine. نشوف دابا ال switch الثالث اللي مشى من هنا غادي يمشي ب 19 زائد 19، هاي 19 الاولى 19 الثانية. الا بقى تمشي من هاد الكابل الفوقاني غادي يمشي هنا ب 19، الا مشى من الكابل التحتاني غادي يمشي 19. هنا وقع عندي التساوي في le coût، هاي 19 19. غادي يدوزو ال priorité. حنا خدامين نفس switch، ما عندوش كيفاش يقارن priorité، لحقاش نفس priorité هي 32768. دابا يشوف l'adresse MAC، حنا خدامين نفس switch، ما عندوش مع من يقارن. هاي l'adresse MAC ديال ال switch الثالث هي هادي. شنو غادي يدير في هاد الحالة؟ في هاد الحالة تيشوف الرقم ديال l'interface صغير ولكن ماشي في هاد الجهة، عندي هنا fast 05 وهنا fast 04، تيشوف في الجهة اللي مقابلة معايا. الجهة اللي مقابلة معايا الصغيرة هي هادي، هنا عندي fast 01 وهنا fast 02. فين هي الصغيرة؟ هنا هي fast 01، إذا هادي غتكون port racine، هادي هي اللي غتكون port racine، لحقاش تتشوف l'interface الصغيرة اللي مقابلة مع ال switch. بالنسبة لل switch الثالث هو هذا، تتشوف l'interface اللي مقابلة معاه، هاي عندي هنا fast 01 وهنا fast 02، إذا fast 01 هي صغيرة، إذا هاد fast 05 غتكون هي route port ولا port racine. نعطيكم واحد المثال باش تفهموا مزيان. مثلا عندي واحد ال switch الأول، عندي واحد ال switch الثاني، مربوطين بجوج ديال les interfaces. مثلا عندي هنا fast 014، عندي هنا مثلا fast 08، عندي هنا مثلا fast 01، عندي هنا fast 02. ونفترض أن ال switch الأول هو ال pont racine، يعني les interfaces ديالو تيكونوا désignées. فين هي l'interface اللي غتكون route port ديال ال switch الثاني؟ هي هادي، هادي غتكون route port، لحقاش هنا عندي أصغر interface هي هادي، هاي fast 08 صغير من fast 014، يعني هادي غتكون route port ولا port racine. وبالنسبة لهادي غتكون bloquée. يعني دابا باش نحددو فين هو ال port racine، ديما تنشوفو ال switch اللي عنده l'interface صغيرة اللي مقابل معايا. هنا عندي fast 08 وهنا fast 014. بالنسبة ل fast 08 هي الصغيرة، إذا هادي اللي غتكون port racine، هاي port racine. نجيو دابا السؤال الثالث، غنحددو les ports désignés و les ports bloqués. قالك في كل segment خاصك تصيب واحد port désigné، يعني بين ال switch الثالث وال switch الثاني خاصنا نصيب واحد port désigné. بالنسبة لل switch الثاني شحال كندفع باش يوصل هاد pont racine؟ كندفع 19. وبالنسبة لل switch الثالث شحال كندفع باش يوصل هاد pont racine؟ كندفع عاوتاني 19. هاي 19 و 19 قد قد تيدوز ال priorité. بالنسبة لل priorité متساوي تيدوز l'adresse MAC. ال switch اللي عنده اقل adresse MAC واللي غادي يكون port désigné. عندي هنا 000C، هنا 003، اذا هادي صغار من هادي، اذا هادي غتكون port désigné، وداكشي اللي بقى تيكون bloqué. هادي غتكون bloquée، وكذلك هادي غتكون حتى هي bloquée، ها هي BLK. باش عرفنا شحال عندي من كابل هنا، عندي 4، ها هي 4 ديال les câbles ناقص العدد ديال les switch، عندي 3 زائد 1 غتعطيني هنا 2، هاي 4 ناقص 3 غتعطيني 1 زائد 1 غتعطيني 2. لاحظتو هنا ما خرجوا لي 2 ديال les blocs. وبالنسبة لآخر سؤال قالك شنو هي ال commande باش تافيشي les informations. تدخل مثلا شي switch mode privilège، دير ال commande ديال show spanning tree. بالنسبة لهداك ال exercice اللي كنا خدامين عليه دابا، غنتسناو واحد شوية هادوك les interfaces غادي يشعلو ونصيبو جوج ديال les interfaces bloquées. بالنسبة les interfaces اللي خاصني نصيبها bloquées هي fa 02 و fa 04. غادي نتسنى واحد شوية غادي يديرو هادوك ال élection بيناتهم وغادي يشعلو هادوك les interfaces. لاحظتو هي fa 04 fa 02 ها هي bloquée. انا باش نتاكد من هداك الشيء واش صحيح ولا لا، غنشوف les informations، غندير enable وندير ال commande ديال show spanning tree، ها هي show spanning tree، وندير entrée. تيطلعوا لي دوك les informations، هي ال priorité هي هادي، l'adresse MAC هي هادي، ها هي l'adresse MAC ديال ال switch الاول هو هذا. وبالنسبة لكاع les interfaces ديال pont racine تيكونوا في الحالة ديال designated، ها هي désigné، و l'état يعني state forward، ها هي designated forward. تيطلع لينا واحد ال message تيقول لك هاد ال bridge يعني هاد ال switch هو ال root، يعني هو ال pont racine. غادي نشوف les informations على ال switch الثاني، غندير ال commande ديال enable show spanning tree، غندير entrée. تيقول لي بلي l'interface ديال fa 01 في الحالة ديال root يعني port racine. وبالنسبة ل l'interface ديال fa 02 يعني هادي، ها هي l'interface هي هادي fa 02. بالنسبة لل role هنا خدامه alternate، ها هي alternative. وبالنسبة ل state block يعني l'état ديالها block. هنا كاين عندي واحد ال information ان ال cost باش يوصلني عند pont racine غادي يدفع 19، ها هي switch ثاني باش يوصل عند pont racine غادي يدفع هنا 19 ب l'interface ديال fast 01، ها هي l'interface ديال fast 01. بالنسبة l'adresse MAC ديال ال switch الثاني هي هادي، ها هي 0030. بالنسبة l'adresse MAC هادي ديال ال switch الاول، ال switch الاول هادي هي l'adresse MAC ديالو. بالنسبة لهادي هي l'adresse MAC ديال ال switch الثاني اللي خدام فيها انا دابا. هاد les informations اللي تيطلعوا لي هنا ديال pont racine. بالنسبة les informations الثانيين ديال هاد ال switch الثاني. غندخلو دابا ال switch الثالث، غنصيب هاد l'interface ديال fast 01 غنصيبها port désigné يعني designated forward. بالنسبة l'interface ديال fast 4 غنصيبها block يعني alternative. بالنسبة l'interface ديال fast 05 غنصيبها port racine ولا root port. غندخل غندير enable، ندير commande ديال show spanning tree، هاي show spanning tree، هاي fast 01 designated forward، fast 05 root يعني port racine في الحالة ديال forward. بالنسبة l'interface ديال fast 4 هي alternative. بالنسبة لهاديك l'adresse MAC ديال ال switch الثالث priorité هادي. بالنسبة لل cost اللي غادي يديني عند pont racine غادي يديني 19. بالنسبة ل pont racine هو هذا l'adresse MAC ديالو هي هادي. قلنا هاد les informations الاولى ديال pont racine، les informations الثاني ديال ال switch الثالث، يعني ال switch الثالث هادي هي l'adresse MAC ديالو. هنا دايرين لنا سميه ديال l'interface هي fast 05، هاد fast 05 هي غتكون root port، ها هي fast 05 هي اللي غتكون root port، وال cost غديني هنا 19. غادي نخرجو حنا دابا هاد ال exercice الثاني. عندي هنا 6 ديال les switch، اقول الاول الثاني الثالث الرابع الخامس السادس هما هادو. عندي هنا les informations، عندي كاع les switch عندهم نفس priorité مختلفين في l'adresse MAC. اول حاجة غندير الترتيب ديال les adresses MAC من l'adresse MAC الصغيرة حتى الكبيرة. هنا عندي 3 ديال الزروات و D، حتى هنا 3 زروات ولكن واحد، هنا 3 زروات واحد، هنا 3 زروات 5. في الحالة واحد والواحد قد قد. تنشوف هنا عندي هنا 4، عندي هنا 6، يعني هادي هي الصغيرة. هذا هو الأول، ها هو ال switch الثاني هو الأول، ها هو أصغر adresse MAC هي هادي اللي غتجي من بعدها هي هادي، يعني ال switch الرابع، هذا هو الثاني، ال switch الرابع هو الثاني. عندي هنا 3 زروات 5، يعني هذا هو الثالث. بالنسبة للرابع هو هذا، عندي هنا 5، عندي هنا D، هذا هو الرابع. بالنسبة لل switch الثالث وال switch الخامس، ال switch الثالث عندي 0 0 9، وهذا عندي 0 0 D، 9 صغير من D، إذا هذا هو الخامس. وبالنسبة لهذا هو السادس. نمشي نكتب واحد les switch، هذا هو أصغر واحد، ها هي الأول، الثاني هو الرابع، هذا هو ال switch الرابع، هذا هو الثاني. بالنسبة للثالث أصغر adresse MAC هي ديال ال switch السادس، هي الثالثة. بالنسبة للرابع ديال ال switch الأول، بالنسبة للخامسة ديال ال switch الثالث، ديك الخامسة. وبالنسبة للسادسة هي ديال ال switch الخامس، هادي هي السادسة. عندي هنا في الأسئلة قالك حدد لي ال pont racine، les ports racines و les ports désignés و les ports alternatifs. بالنسبة لهنا ال pont racine هو هذا، لحقاش عندو أقل adresse MAC، يقول pont racine. كاع les interfaces تيكونو في designated forward، هاي désigné désigné désigné. ندوز دابا السؤال الثاني، غنحددو les ports racines. هادي هي ال port racine لحقاش هنا غاديني ب19. switch الثالث لا مشى من هنا غادي يديني ب19، هاي root port ديالو. بالنسبة لل switch الخامس لا مشى من هنا غادي يديني ب19، هاي root port ديالو هي هادي. نشوف دابا ال switch الرابع لا مشى من هنا غادي يمشي ب4، لحقاش عندي هنا giga Ethernet، هاي giga Ethernet. غادي يهبطو هنا 19، يعني 4 زائد 19. لا مشى من هنا غادي يمشي ب19، لحقاش عندي Fast Ethernet، غادي يدخل 19. مشى من هنا غادي يمشي ب19 زائد 19. بالنسبة لأحسن طريق هي هادي، هادي هي اللي غتكون port racine، لحقاش غادي يدينا 4 زائد 19. بالنسبة لل switch السادس اللي مشى من هنا غادي يديني ب19، غادي يدوز هنا 19. مشى من الطريق الفوقانية غادي يديني ب19، هاي 19 الأولى، غادي يدوز 4 وهبط 19 بزاف. بالنسبة لهادي غتكون port racine، لحقاش غادي يديني هنا ب19 زائد 19. إلا مشى من الفوق غادي يديني ب19 زائد 4 زائد 19، يعني أحسن طريق هي هادي. غادي نشوف دابا ال segment اللي ما فيهم لا designated لا حتى حاجة. عندي هاد ال segment هي الأولى، ال segment الثاني هي هادي، ال segment الثالثة هي هادي، الرابعة هي هادي، الخامسة هي هادي، بالنسبة للسادسة هي هادي، بالنسبة للسابعة هي هادي. هاد ال segment عندي فيها designated، تا هادي designated، تا هادي designated. قلنا تكون عندي واحد القاعدة، إلا كان عندي root port يبقى معاه automatiquement غادي يكون designated، ها هي D. كذلك هنا عندي port racine اللي مقابل معاه تيكون port désigné، هادي غتكون port désigné. انا حددت في هاد ال segment هنا نقول port désigné، كذلك هاد ال segment هنا نقول port désigné. غنشوف هاد ال segment بين ال switch الاول وال switch الثالث. بالنسبه لل switch الاول ال root port ديالو كان داني هنا ب19، ال switch الثالث هو كان داني هنا ب19، هاي ال root port ديالو تديني ب19. في الحاله متساويين تيدوز l'adresse MAC. بالنسبه l'adresse MAC ديال ال switch الاول صغير من l'adresse MAC ديال ال switch الثالث، يعني هاد ال port هذا غادي يكون port désigné، لحقاش ال adresse MAC ديال ال switch الاول صغير من ال adresse MAC ديال ال switch الثالث. غادي نشوف هاد ال segment بين ال switch الثالث وال switch الخامس. بالنسبه لل switch الثالث شحال كندفع؟ تيدفع 19. ال switch الخامس تا هو دفع 19 قد قد، ها هي 19 19. نشوف l'adresse MAC. بالنسبه l'adresse MAC ديال ال switch الثالث في الترتيب هي 5، l'adresse MAC ديال ال switch الخامس هي 6. يعني دابا l'adresse MAC ديال ال switch الثالث صغير من l'adresse MAC ديال ال switch الخامس، يعني هادي غتكون port désigné. غادي نشوف هاد ال segment بين ال switch الرابع وال switch الثالث، يعني هاد ال segment هادي. بالنسبة لل switch الثالث كندفع هنا 19، بالنسبة لل switch الرابع شحال كندفع؟ هاي root port ديالو كندفع 4 زائد 19. مادام هنا دفع 19 هادي غتكون port désigné. هاي ال switch الثالث كندفع 19 باش يوصل هاد pont racine، هاي 19. بينما ال switch الرابع يعني هاد ال switch هذا كندفع هنا 4، هاي root port ديالو هي 4 زائد 19. مادام 19 صغر من 4 زائد 19 اذا هادي غتكون port désigné. غنشوف دابا ال segment بين ال switch الرابع وال switch الخامس، يعني هاد ال segment. ال switch الرابع شحال كندفع باش يوصل هاد pont racine؟ كندفع هنا 4 زائد 19. ال switch الخامس شحال كندفع؟ كندفع 19، هاي root port ديالو هي 19، يعني غتكون هادي port désigné، لحقاش هنا دفع 19 بينما ال switch الرابع كندفع 4 زائد 19. بالنسبة لآخر segment هي دي بين ال switch الرابع وال switch السادس، يعني هاد ال segment هادي هاي بين ال switch الرابع وال switch السادس. بالنسبة لل switch الرابع شحال كندفع؟ كندفع 4 زائد 19، هاي الطريق هي هادي. بالنسبة لل switch السادس شحال كندفع؟ كندفع هنا 19، هاي 19 الأولى 19 الثانية. هذا دفع 4 زائد 19، هادي هي الصغيرة لحقاش هنا دفع 19 19، يعني هادي غتكون port désigné. قلنا هادي غتكون port désigné علاش؟ لحقاش root port ديالها كندفع هنا 4، هاي 4 الأولى زائد 19. بالنسبة لل switch السادس شحال كندفع؟ كندفع هنا 19، هاي root port ديالو هي 19 زائد 19. 4 زائد 19 يعني 23، صغر من 19 زائد 19، يعني هادي تكون port désigné. بالنسبة داكشي اللي بقى كامل تيكون bloqué. بالنسبة لل bloc الأولى هي هادي غتكون bloqué. ال bloc الثاني هي هادي تا هي غتكون bloqué. ال bloc الثالث هي هادي تا هي bloqué. بالنسبة لل bloc الرابع هي هادي تا هي غتكون bloqué. بالنسبة لل bloc الخامسة هي هادي تا هي غتكون bloqué. شحال عندي هنا من bloc؟ عندي 1 2 3 4 5. ها هي عندي 5 ديال les blocs. من جبناه؟ شحال عندي هنا من كابل؟ عندي 10 ديال les câbles. ها هي 10 ديال les câbles، الاول الثاني الثالث الرابع الخامس السادس السابع الثامن التاسع العاشر. تنقصو من العدد ديال les switch. على ديما switch هادي 6، ها هي 6 زائد 1، 10 ناقص 6 غتعطيني 4 زائد 1 غتعطيني 5، هما 5 blocs. بالنسبة لل exercice الثاني وهذا غنتسناو واحد شوية، غادي نصيبو هادوك 5 ديال les blocs. هنا غنتسناو واحد شوية، لاحظتوها ما عندي 5 ديال les blocs، الأولى الثانية الثالثة الرابعة 5، عندي 5 ديال les blocs. بالنسبة لل pont racine وهذا ال switch الثاني، باش نتأكد غندير commande ديال show spanning tree. تيقول لك بلي هاد ال switch اللي داخل له دابا يعني ال switch الثاني راه هو ال root، يعني هو ال pont racine وكاع les interfaces ديالو في الحالة ديال designated forward. دابا مشينا لل switch الرابع غنصيب ان l'interface ديال fa zéro 1 و fa zéro 2 غنصيبوها bloquée. بالنسبة ل l'interface ديال fa zéro 3 غنصيبوها designated forward. بالنسبة ل l'interface ديال Giga Ethernet 0/1 غنصيبوها root port ولا port racine. هاي enable show spanning tree. هاي l'interface ديال fa zéro 1 و fa zéro 2 هاي block block. بالنسبة ل l'interface ديال fa zéro 3 هاي designated forward. بالنسبة ل l'interface ديال Giga Ethernet 0/1 يعني هادي غتكون هي ال port racine. شحال التكلفة باش غديني عند pont racine؟ غديني ب 23، هاي 4 زائد 19. الا شفنا هنا هاي 23. باش تديني عند pont racine خاصني ندفع 23، 4 ديال Giga Ethernet 19 ديال Fast Ethernet، هاي ال cost هي 23.